أهلا بكم في الجزء الثالث من درس أنشودة المطر. والآن سنذهب إلى الإضاءة النقدية. أولا العاطفة. عاطفة الشاعر في هذه القصيدة إنسانية عامة، فهو يريد أن يدفع الخطر عن وطنه، وهذا الخطر طبعا يتمثل في المستعمر الغاصب ولخيرات البلاد. فحب الوطن والانتماء للأرض يشترك فيه جميع الناس، فالعاطفة صادقة بين الألم والحزن والأمل والفرحة، نابعة من حب الشاعر لوطنه وأرضه وشعبه المقهور. أما بالنسبة للألفاظ، استخدم الشاعر الألفاظ السهلة الواضحة، فكما تلاحظون أن جميع الألفاظ سهلة وواضحة، فجاءت ملائمة للموضوع. ويجب أن نشير هنا إلى أن الشاعر نوع بين استخدام الجمل الاسمية والجمل الفعلية. نعم، بالنسبة للألفاظ يجب أن نشير أن الشاعر نوع بين استخدام الجمل الاسمية والجمل الفعلية في الوقت ذاته. آه، كانت قصيدته أيضا ممتلئة بالأفعال الماضية والمضارعة. بالنسبة للجمل الاسمية، فلو لاحظنا في بداية القصيدة: عيناك غابة نخيل ساعة السحر، أو شرفتان راح ينأى عنهما القمر، عيناك حين تبسمان. بدأ الشاعر بالجمل الاسمية، ثم بعد ذلك ذهب إلى الجمل الفعلية: ترقصان وتغرقان وغيرها من الأفعال، سواء كانت مضارعة أو ماضية. نعم. آه، بالنسبة للأسلوب تنوعت الأساليب في القصيدة بين الخبرية أيضا والإنشائية التي توحي بالصراع المرير والحزن. فمن الأساليب الإنشائية لدينا الاستفهام. استخدم الشاعر أدوات الاستفهام مثل الهمزة: أتعلمين أي حزن يبعث المطر. وأيضا استخدم كيف يشعر الوحيد فيه بالضياع. أيضا أسلوب النفي. استخدم الشاعر أسلوب النفي بوصفه نمطا قادرا على التعبير عن مشاعر النفس المائلة إلى الرفض والمنع والنفي، مثل فلم يجدها، وأيضا لم تترك الرياح. استخدم الشاعر أسلوب النفي هنا سؤال طبعا: استخدم الشاعر أسلوب النفي في أكثر من موضع. ما دلالة ذلك؟ ما دلالة هذا الاستخدام؟ لأنه نمط قادر على التعبير عن مشاعر النفس المائلة إلى الرفض والمنع والنفي. أيضا التقديم والتأخير. لدينا مثال من النص: وقطرة فقطرة تذوب في المطر. ما دلالة تقديم الشاعر للحال في هذا الشطر؟ نعم، قدم الشاعر الحال في هذا الشطر لإبراز صورة الخير والنماء، حيث أن أصل الكلام تذوب في المطر قطرة فقطرة. حتى إذا ما فض عنها ختمها الرجال. تقديم المفعول به على الفاعل، حيث أن الأصل حتى إذا ما فض الرجال عنها ختمها، ودل تقديم المفعول به على الفاعل للاهتمام وتوجيه النظر للعراقيين الذين أتموا استعدادهم لمحاربة المستعمر. 4. الموسيقى. في القصيدة نوعان من الموسيقى: موسيقى ظاهرة وتتمثل في المحسنات البديعية والمتناقضات، وهذه القصيدة كثير ممتلئة بالمحسنات البديعية والمتناقضات. ولدينا أيضا الموسيقى الخفية، تتمثل في حسن اختيار الألفاظ الموحية التي تعبر عن الحالة الوجدانية، والمتواليات الصوتية التي تحدث إيقاعا يتوافق مع الجو النفسي والصور الحية الرائعة، وأيضا ترتيب الأفكار مع صدق العاطفة وقوتها. الرمز والأسطورة. والرمز والأسطورة هو أيضا من خصائص الشعر الحر. ولدينا هنا سؤال: تبنى قصيدة أنشودة المطر على علاقة بين صوت الشاعر والرمز الذي يستدعيه عشتار آلهة الخصب. استدل على صحة هذا الرأي بمثال من النص. الإجابة: عيناك حين تبسمان تورق الكروم وترقص الأضواء. فهنا إشارة إلى عشتار آلهة الخصب والنماء لدى العراقيين القدامى. استخدم الشاعر الرمز للتعبير عن ما يريد دون خوف، مثل الطفل.
وهو رمز للمستقبل الذي يبشر بالأمل والألم، والآسف والأم وهو رمز للوطن. إذا هنا استخدم الشاعر هذه الرموز للتعبير عنها بدون خوف. طبعا الطفل هو للمستقبل والأم رمز للوطن. خصائص الشعر الحر من خلال قصيدة أنشودة المطر. أولا، اختيار الألفاظ السهلة الموحية والمعبرة الموسيقية، والتحرر من المحسنات البديعية المتكلفة، وهذا لاحظناه. الشاعر يتحرر من المحسنات البديعية المتكلفة ويختار الألفاظ أيضا السهلة المعبرة الموسيقية. أيضا عدم الالتزام بقافية واحدة والبناء على وحدة تفعيلة. ليست هناك قافية موحدة في الشعر الحر، وأيضا البناء يكون على وحدة التفعيلة، بمعنى التجديد في شكل القصيدة العربية كما أسلفنا وذكرنا هذا الشيء في المقطع الأول. 3، الميل إلى التجسيم والتشخيص والاهتمام بالصورة الشعرية واستخدام الرمز والأسطورة، وهذا واضح في قصيدة أنشودة المطر. تكامل ثقافة العصر في شتى جوانبه، وتجلى ذلك من خلال تأثر السياب بالثقافة الصينية والغربية. نعم، الشاعر يبرز في قصيدة التفعيلة أو في الشعر الحر دائما ما نراه يبرز جانب الثقافة وتكامل الثقافة، فتجده يبين ثقافته خلال القصيدة ويبين تأثره بالثقافات الأخرى. 5، ارتباط الشاعر الجديد بأحداث عصره وقضاياه ومعايشته لها. طبعا وهذا واضح عند السياب أيضا في اهتمامه بقضية العراق والشعب العراقي. محاولة السياب استيعاب التاريخ كله من منظور عصره، وقد بين هنا في هذه القصيدة بعض الأشياء من التاريخية مثل قوم عاد، ونعم هنا بالتحديد قوم عاد. نعم. أسئلة امتحانية. يظهر من خلال النص أن عاطفة الشاعر حزينة كئيبة، بين الألفاظ الدالة على ذلك. طبعا الإجابة هكذا ستكون: كثير من الألفاظ، وهنا، تغرقان، أسى، الموت، الظلام. سؤال آخر: وظف الشاعر في الشطر السادس صورة فنية، وضحها وبين نوعها. استعارة مكنية، حيث شبه الشاعر النجوم بالقلب الذي ينبض، فجاء بالمشبه النجوم وحذف المشبه به وهو القلب، وجاء بلازمة أو قرينة تدل عليه وهي النبض. أيضا يمثل هذا النص نموذجا لقصيدة الشعر الحر. استخرج سمتين من سمات الشعر الحر في هذا النص. طبعا ارتباط الشاعر بأحداث عصره وقضاياه ومعايشته لها، تكامل ثقافة العصر وانعكاسها على الشعر المعاصر، أيضا استخدام الرمز والأسطورة. جميل. وظف الشاعر الأسطورة توظيفا مناسبا للتجربة الشعرية التي يصورها. وضح ذلك من خلال المقطع الأول للقصيدة. الإجابة: أشار الشاعر إلى الآلهة عشتار التي كان العراقيون القدامى يؤمنون به أو بها ويعتبرونها رمز المطر والخصب. أيضا سؤال: استخدم الشاعر في قصيدته ألفاظا دالة على الموت والحزن وأخرى دالة على الخصب والتفاؤل. ما دلالة الجمع بين هذين الحقلين الدلاليين؟ طبعا الإجابة: تداخل المفاهيم واختلاطها في ذهن الشاعر بسبب عمق المعاناة التي يعيشها مع أبناء وطنه. في القصيدة تداخل واضح بين العناصر الذاتية والموضوعية. استخرج العناصر الذاتية والعناصر الموضوعية. طبعا الإجابة: جمع السياب في قصيدته بين همومه الذاتية وهموم العراق والشعب العراقي بشكل عام. طبعا هكذا الهموم الذاتية هي غربته وموت أمه وهو في سن السادسة، والمنفى والغربة. أما بالنسبة للموضوعية فهي هموم الشعب العراقي وما يعانيه من ويلات بسبب المستعمرين. ما دلالة هذا التداخل؟ نعم، وطنية الشاعر وحبه الكبير للعراق، فهو يرى أن همومه وهموم العراق واحدة، ولم تثنه همومه الخاصة عن هموم العراق والشعب العراقي. جميل. استخرج الصورة الجمالية الواردة في الشطر الأول من المقطع الثاني من القصيدة وبين أثرها. طبعا استعارة مكنية،
وهي أثرها تزيد المعنى وضوحا وجمالا. استخرج من المقطع الأول من القصيدة أضداد الكلمات التالية. طبعا أسى، كركر، الموت، الميلاد، الظلام، الضياء، دفء، ارتعاشة. ما دلالة وحدة الأضداد في هذه القصيدة؟ تداخل المفاهيم واختلاطها في العراق، وأيضا انفعالات نفسية مفاجئة بسبب ضيق صدر الشاعر بالهموم الذاتية والموضوعية. من خصائص الشعر الحر، طبعا محاولة الشاعر المعاصر استيعاب التاريخ كله من منظور عصره، وضح ذلك من خلال المقطع الثاني في النص، والإجابة ستكون يظهر ذلك في ذكر الشاعر لقضية تاريخية، ألا وهي قصة ثمود، والمثال لم تترك الرياح من ثمود في الوادي من أثر. الآن لدينا سؤال امتحاني يا شباب. أخذنا من قصيدة غريب على الخليج لبدر شاكر السياب، ثم نذهب إلى الأسئلة هنا إضاءة معجمية، ثم السؤال الأول والثاني والثالث مع الإجابات. وشكرا لكم وإلى اللقاء.